قناتكم لو سوتيان سكولير افيك نور. كنعتذر اولا على التاخير، وهذا كان لظروف عائليه، كانت عندنا حاله وفاه في العائله. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتحدثوا ولا غيكون هو تتمه للفيديو السابق، يعني غنتحدثوا فيه لي 3 على لي 3 تيب ديليف وعلى لي 3 مود دابرونتيساج. الوغ دابا غادي نشرحوا اولا شنو هما لي 3 تيب ديليف اللي كنا تكلمنا عليهم في اخر مره، نشرحوهم بالتفصيل. عاد ان شاء الله غادي ندوزوا لان اكزامبل اللي غيبين لكل كيفاش تفرق يعني ولا تعرف ولدها لاي تيب ديليف كينتمي. Alors, غنبداو ان شاء الله بلو بروميير تيب d'élève qui est l'élève visuel. هاد l'élève visuel راه c'est un enfant qui a une mémoire visuelle. يعني c'est un enfant qui se souvient de ce qu'il voit. يعني هو تيعقل ولا كتكون عنده ديك الذاكره غير على داكشي اللي كيشوف. ولو دوزيام تيب اللي هو لي تيب auditif. هذا c'est une personne qui a une mémoire auditive. يعني il se souvient de ce qu'il entend. داكشي اللي كيسمعوا. و لو troisième type d'élève qui est kinesthésique. هذا c'est un élève qui a une mémoire kinesthésique. يعني il se souvient de ce qu'il fait. هنايا عندنا لا براتيك، يعني الحاجه الا ما دارهاش ما يعقلش عليها. الوغ ان شاء الله غادي ندوزو لان اكزامبل اللي غنشرحوا لكم فيه كيفاش تتعاملوا مع هاد ولا كيفاش يعني طريقه التعامل مع هاد لي 3 تيب ديليف. عندنا 3 مادام عندنا 3 تيب ديليف غيكونوا عندنا 3 ميثود دابرونتيساج. ان شاء الله غادي نحاولوا نعطيو ان اكزامبل وغنشرحوه بلي 3 مود دابرونتيساج. يعني كل واحد ان شاء الله غنعطيوه طريقته باش غيميموريزي هاد لو مو ويعقل عليه. مثلا بحال اللي تنخدموا على لا ديكتي في لي كلاس بريمير، يعني مثلا كتكون عندي لا ليكتور، كتكون عندي باغ اكزومبل ليكريتور، كتكون عندي باغ اكزومبل لا ديكتي ولا لو فوكابولير لا كونجوغاسيون بور لي غروند كلاس. يعني هنايا الا بغيت الدري يميموريزي ليا داك لو مو ولا داك لو كور ولا داك لو فيرب لا كونجوغاسيون دو سو فيرب، يعني هادو هما لي مود دابرونتيساج ولا هادو هما اللي غادي يساعدوه ان شاء الله باش تكون عنده يعني ان ابرونتيساج ريوسي. الوغ ليكزامبل ان شاء الله اللي غادي نحاولوا اننا نخدموا. الوغ ليكزامبل اللي عندنا هو لو فيرب regarder. هاد لو فيرب ولا هاد لو مو on va parler du mot c'est mieux. alors on va dire le mot regarder. alors بغيت انايا الوليد ديالي ميموريزي هاد لو مو ويعقل عليه. الوغ غادي نبدا ان شاء الله. الا كان عندي ان اليف باغ اكزومبل الا كان عندي ان اليف باغ اكزومبل فيزوال، هنايا لا ليكتور غتولي عندي هي الطريقه الوحيده. يعني il doit lire le mot plusieurs fois. هاد il va passer ensuite à la dictée les étapes ديال لا ديكتي. ولكن لا ليكتور كتكون عندي هي الطريقه الاكثر، يعني الطريقه اللي غتنفعو اكثر باش ممكن انه يميموريزي هاد لو مو ويعقل عليه. كل ما قراه بليزيور فوا كل ما عقل عليه، لانه العينين ديالو هما اللي كيميموريزيو. يعني هنايا لي فيزوال غيستافد منه بلا ليكتور بور لو ميموريزي. بور لو دوزيام تيب ديليف اللي هو ليليف اوديتيف، هنايا كتولي عندنا لا ريبيتيسيون ديال لو مو. يعني il doit répéter le mot à haute voix en syllabes et les peler. comment؟ يعني منين تنقول لك ريبيتي لو مو اون سيلاب، يعني هنايا كنفرق لو مو على حسب لي صون اللي فيه. منين تنقول regarder هنايا كنقول غ سي اون سيلاب، غار سي اون سيلاب، دي سي اون سيلاب. يعني il doit lire le mot à haute voix doucement là lentement en découpant هذاك le mot en syllabes. par exemple regarder. alors هنايا la lecture doit être faite lentement، يعني يقراه بشويه عليه، يفرق لي السيلاب، يقراهم اوت فوا يعني بواحد الصوت مرتفع. وعاد غندوزو ليبيلاسيون. كومون ايبولي؟ منين تنقول لك ايبولي ان مو يعني كتذكري لي ليتر ديال لو مو كاملين. غتقول له ار او جي ا ار دي او ار. وهذه
هاد لا ريبيتيسيون غتكون اوت فوا، لانه هو كيعتمد على السمع ديالو. يعني سي ان élève qui se souvient يعني qui se souvient de ce qui اونطون، يعني داكشي اللي كيسمعو. الوغ هنايا ما حدو تيقرا بصوت مرتفع وهو تيعقل على لو مو. هذا لو دوزيام تيب. بور لو تروازيام تيب ولا هو لو تيب كينيستيزيك، هذا عنده اون ميثود ديفيرونت. هنايا خصنا اون دوا دابور il doit d'abord regarder le mot, on va le cacher. هذاك لو مو on va le cacher، يعني غادي نحيدو من قدامه. je vais lui demander de l'écrire، يعني غنطلب منه انه يكتبو، لان هنايا خصو لا براتيك، وخصو يخدم يديه، خصو يخدم داك لو توشي، خصو يخدم، ما خصوش يعني غير يشوف ويسمع فقط، خصو يخدم كيدوز لا براتيك هنايا. الوغ اون فا كاشي لو مو، يعني غنخبيو لو مو. on va lui demander de l'écrire، يعني غنطلبو منه يكتب لو مو اللي شافو. من بعد عاد il va faire la comparaison. منين هو يكتب لو مو ديالو غنجبد له لو مو كنا كاشي، لو مو اللي خبيناه، غادي يدير لا كومباريزون اونتر لي دو. هنايا اون كا ديغور، يعني ارتكب واحد الخطا، ما كتبش داك لو مو كوريكتومون، شنو غادي يدير؟ غادي يولي يغوكوبي لو مو، يعني يكتبو بليزيور فوا. هنايا ما حدو تيكتب هو تيخدم دوك ليديدات ديالو، يعني ولا ميموار ديالتو يعني كتكون هنايا ممتازه، يعني كيستافد من هذاك لو طرافاي. دابري هاد ليكزامبل اللي عطينا، الحاجه الوحيده اللي بقات اننا غادي نقولوها، يعني هاد لو سوتيان اللي غتقدموا القناه، احنا ما عارفينش لمن كنقدموا لو سوتيان. واش هاد ليليف اللي كيسمع فيا باغ اكزومبل اشاك فوا كو جو في فير هاد لو سوتيان هذا ولا غنقدمو في القناه، واش ليليف اللي كيسمعني واش فيزوالي ولا اوديتيف ولا كينيستيزيك، حنا غنحاولوا في لو سوتيان ديالنا وفي نامبورط كيل مومون لا اون فوزون لو سوتيان في نامبورط كيل ماتيير. يعني غنحاولوا اننا ندوزو بلي 3 ميثود، يعني غنخدموا مع لي 3 تيب ديليف. يعني داك لو سوتيان اللي غادي يبقى يكون مقدم غادي يستافدوا منه لي 3 اون ميم طون كيف ما كان لو تيب ديالهم. يعني كان عندهم سيتي ان لي فيزوال ولا اوديتيف ولا كينيستيزيك، يعني لي 3 تيب ديليف غادي يستافدوا من لو سوتيان اللي غادي يتعطاو في نامبورط كيل ماتيير، كانت ليكريتور ولا لا ليكتور ولا لا ديكتي ولا لي زاكتيفيتي دو لونغ ولا لا كومبريونسيون، لان غيكون حتى هي عندها لو سوتيان ديالتها بوحدو، ولا لا برودكسيون اكريت. يعني هنايا لي 3 تيب ديليف ان شاء الله غادي يستافدوا منه. وكانت هذه ان شاء الله كانت اخر فيديو اللي تقدمت فيها النصائح، يعني باش نبدا واحد البدايه سليمه. يعني منين غندوزو لا براتيك ولا غندوزو لو سوتيان غتكون كل فهماتنا علاش كنهضروا. يعني ملي تنقول لو سوتيان سكولير راه يعني نشرحوا الدور ديالو، نشرحوا لمن غيتعطى، نشرحوا الطريقه اللي غيتعطى بها، عاد ديك الساعه نعطيو داك لو سوتيان. وهذا هو الخطا اللي كيوقعوا فيه الاغلبيه ديال المعلمين، راه كيوجد ان سوتيان اللي ما كيكونش يعني كيستافدوا منه جميع التلاميذ ديال القسم. يعني انا منين كنكون نتوجه لواحد المجموعه ديال التلاميذ اللي عندهم دي ديفيكولتي يعني بارتيكوليير، يعني هنايا كيكون خصني واحد الطريقه اللي خصني ندير بها لو سوتيان ويستافدوا منها جميع دوك لي زيليف. وهذا هو الضوء اللي غتكون به ان شاء الله القناه. الوغ كنتمناو انكم تفاعلوا معنا، لان كنشوفوا عدد المشتركين قلال، واخا هكذا كنشكروهم. يعني وصلنا الان ل 117 مشترك، شكرا جزيلا لكم. ولكن باقي العدد ديالنا قليل، لاننا حنا قناه تعليميه وبغينا الاكثريه يستافدوا منها، واكثريه الوليدات ديال البريمير، لان راه هذه هي لا باز. راه هاد لي كلاس بريمير راه هما لا باز ديال لونسينيومون. يعني الوليد ملي كيطلع عنده اون باز يعني اللي زوينه، وان ما كيطلع بسون ديفيكولتي لداك الكوليج ولا لداك الليسي، يعني راه كيكون عنده ان افونيغ، راه كيكون عنده باين، يعني ما كيكونش عنده مشكل، كيكمل مراحل الدراسه ديالته يعني بطريقه يعني مريحه، هو كيكون مرتاح فيها. الو حنايا كنتمناو انكم تبارطاجيو هاد لي فيديو، انهم يوصلوا لاكبر عدد ممكن، انكم تفاعلوا معنا، انكم تحاولوا اننا حنايا درناها صدقه جاريه، وكنتمناو انكم حتى نتوما بانكم توصلوها، غتكون ان شاء الله صدقه جاريه لكم لانكم ساعدتوا على خير. وكنتمناو انكم تكونوا يعني تستافدوا معنا. وشكرا جزيلا، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله اللي
ان شاء الله ما غيبقاش عندنا يعني سون براتيك، يعني دابا غادي ندوزو لو طرافاي في لو طابلو ان شاء الله. وكان يعني بغيت نشوف الرأي ديالكم، بغيت يعني بغيت نستشر معكم ان هاد القناه واش نكملوا اننا نهضروا، لانني انا شتوني كنخلط الدارجه مع الفرنسيه، لانني انا ما عرفتش يعني الناس اللي كيسمعوا ليا واش يعني الا دويت اون فرونسي واش غادي يقدروا يفهموني كاملين، ولا ان الدارجه كتساعدهم انهم يفهموا اكثر. الوغ بغيت ان شاء الله الراي ديالكم، تقولوا لي في التعليقات ديالكم واش نكمل بنفس الطريقه ولا انني لي فيديو ديالي يوليو باللغه الفرنسيه نيشان. الوغ هنايا كنتسنى الراي ديالكم ان شاء الله في التعليقات. كيبقى لكم نتوما ان شاء الله تختاروا واش نكملوا بالدارجه والشرح ديال لي ماتيغ يكون اون فرونسي، وتكون يعني اننا نطرحوا المواضيع ديالتنا اون فرونسي اون ميم طون نشرحوا لكم بالدارجه، او لا نبدلوا يعني الطريقه ديالتنا ويكونوا لي فيديو ديالنا يعني اون فرونسي سولمون. الوغ كنشكركم والى الفيديو القادم ان شاء الله. شكرا جزيلا والى اللقاء.